Yes، ايه. Once upon Once upon a time، ايه. أنا بيكي Goldilocks. لا، ما تخبريني Goldilocks، خبريني Snow White احلى. خبريني Goldilocks. طب خبريني Goldilocks. Once upon a time Goldilocks. هلا من جمال لهون. ايه. بعدين مين اجا؟ بعدين مين اجا؟ اجا تيتا لهون. تيتا هديكي بقصة Chaperon Rouge، مش ب Goldilocks. طب ايه، وبس خليها نور تخبرني بس قصة. خبرني Snow White. ايه، كان في مرة beautiful girl اسمها Snow White، وكانت princess هي وعندها four، عايشة بال castle. بعدين شو صار؟ Witch. ايه، witch. المهم انه صارت بال forest، لقت بيت so dirty، شو صارت تعمل؟ Clean. هي ومين؟ Clean. هي ومين؟ يومين. هي ومين؟ مين صار يساعدها بال clean؟ بال broom. بال broom، بس مين ساعدها؟ مين ال helper؟ مين who helped her بابا shark. بال cleaning؟ مش هو بال cleaning. ال animals. Animal. مين مثلا؟ Turtle وال squirrel وال gazelle. ايه، ومين كمان؟ والقطش. ايه، طب بعدين؟ Rabbit. بعدين مين اجا؟ Witch. لا، بعد ما نظفت البيت مين اجا وصار يغني هاي هو هاي هو؟ عمو. عمو. هلا بنعمل لها مان. ايه، شو عملوا عمو؟ بالبوف بالحابل. ايه، يعملوا بوب بال hammer هيدول لانه هن بيجيبوا gold. طب ليكي، خبريني بعدين شو صار مع Snow White؟ اجت ال witch عطتها apple، اكلت ال apple، شو صار معها ل Snow White بس اكلت ال apple؟ هون. شو هو اللي هون؟ أنا بس من هون. بس من هون شو؟ من أنا face apple. بدي أكل من هون. مين بده ياكل من هون؟ Snow White. علقت ال apple stuck و stuck هون. ايه. بعدين مين اجا؟ اجا عمو. عمو مين؟ أنا بقول يعمل ديت لل witch. ايه. مات. ايه، and then انت بدك تساعد كمان؟